تحمي على روحك. ودايما عند جناح ترسام الباندا حاضر. صباح الخير. صباح النور خويا، حامي على روحك والله ما يقدوش ترسام. اليوم وين راك؟ راني عند ترسام مع ترسام. وهذا؟ هذا الجرار الشاحنة العملاقة. هذا هو الشاحنة العملاقة. سيد سمير، اخر يوم سيبسا 2024 نقولوا نجاح، حضور. الحمد لله رب العالمين، حضور مميز للزباين الفلاحين لزيارة هذا المعرض. المعرض نقولوا عليه اللي ناجح بصفة عامة وناجح بالنسبة للترسام. رانا اللي قمنا بتسويق عدد هائل من الجرارات الفلاحية والعتاد الفلاحي في جميع أنحاء القطر الجزائري. الحمد لله رب العالمين. ثقة بالنوعية والجودة والاسم. ثقة تامة في الجودة وفي النوعية وفي الأسعار، ونشكر الزبائن تاعنا اللي وضعوا الثقة تاعنا في المنتوج تاعنا. بعد الصالون إن شاء الله تخبروهم بلي يكونوا أيضا مفاجآت إن شاء الله. المفاجآت راهي كل يوم. توفيق. شكرا. يومك طيب. صالح انا ندور معاكم. هادو راهم نقص. فكرتوا هما اللي مدايرينها. حسان بن داس ممثل شركة تيرسام. نقدم لكم جرار تيرسام طاف 6022 موتور ميتسوبيشي 26 chevaux double pont 4x4 الخاص بالبساتين والاشجار. حاجة ما شاء الله، garantie. لازم شوفير كبير. لازم شوفير واعر. لازم له chauffeur garantie عام وفيها remise 20 مليون ومرحبا بكم. مباشرة من معرض سيبسا، دائما الإبداع والتكنولوجيا حاضرة عند ترسام باتنا. هذا الجرار اللي راكم تشوفوه بلا سائق. أو يستشعر الأشياء واللعبات، ما يستشعرنيش، ما يحسش بيك. وكيفاش هو يدور؟ انتم هذا ال programme يبين لك بلي la direction تاعو راهي على nord الشهر. على الشهر، كان جا zéro défaut كاع يهرب. على روحك اسوام مع الترسام تحت ال carrelage، والله ما يقدوا الترسام، خيره كلها كاين، جرارات كلها كاين، الكلارك كاين، الدنيا كلها كاين، الجولانه كاين عند الترسام. مرحبا بكم عند الترسام، اسوام تحت ال carrelage، والله ما يقدوا الترسام. على روحك. One, two, three. حبيبي come to Tirsam.